literally the ground is sparkling from the shattered glass. It is that bad. It's just chaos. There's just ambulances, people wandering around dazed, injured. Like, I mean, you can see just broken apartments. انفجار. كتر خير الله، الحمد لله. شوف انا كنت ماشي هون وعبيت، عبيت بهيدي السيارة لابس الكاس، عورت ايدي واجري بس ماشي الحال الحمد لله. كتر خير الله. بس انفجار مش طبيعي، وحياة الله مش طبيعي كان انفجار، ما بتتخيل. انفجار هو من فرقاع هيك. الحمد لله. يا ستار يا ربي. هذا انفجار بيروت. حربوا مرعونة. يا ستار يا ستار يا ربي. اطلع اطلع يا حبيبي، اطلع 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 اطلع.